السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام على رسول الله سيد المخلوقات النبي الأكرم، صلوا عليه وآله وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد. نعم، فرحنا بلقياكم وفرحنا بنشيدكم سلام يا مهدي، وأخذتني الرعشة والعاطفة فبكيت، لأنني أرى هذه البراعم اليافعة الصغيرة الكبيرة في المعنى متمسكة بإمام زمانها. فإلى القائمين على هذا العمل الشكر وجزيل الشكر، وأجركم على الله، فإن أجر هذا العمل لا يتمكن أحد أن يعطيه إلا الله سبحانه وتعالى. فيا أيها الأساتذة القائمون على هذا النشء الجديد الصغير الكبير، صغير في سنه كبير في هدفه وفي غايته، أنتم أيها الأساتذة عملكم هو عمل الأنبياء، والله سبحانه وتعالى هو المعطي للأجر لهذا العمل الكبير. أنا أغتبط وأفرح وأستأنس حينما أجد هذه الشعور وهذه المشاعر وهذه النفحات العطرة التي تكون في أجواء الرسالة الإسلامية. نحن بحاجة إلى هذه الاجتماعات التي تربي الناشئة لتجعلها متمسكة بدينها، بمبدئها، بشريعتها إن شاء الله. فإلى كل من يعمل في هذه المؤسسة الدينية الصغيرة حينما ينظر إليها البعداء، والكبيرة في معناها وفي غايتها وفي طموحاتها، أنا فرح ومسرور جدا بهذه الأعمال الجميلة الكبيرة الهادفة التي تجعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين. اليوم ولادة النبي الأكرم، ولكن الإمام الصادق يأتي ويزور الإمام علي مهنئا له في ولادة النبي الأكرم. فزيارة علي في يوم ولادة الرسول ما هي إلا تطبيق أنفسنا وأنفسكم، فعلي نفس الرسول. حينما نزور عليا في يوم المولد فكأنما زرنا رسول الله، فعلي هو نفس رسول الله، وزيارة علي زيارة رسول الله، وتكريم علي تكريم رسول الله. نحن هذه طريقتنا وهذا نهجنا، نريد رضا الله، ورضا الله يحصل برضا الأئمة عنا، فإن الله يرضى عنا. رضا علي هو رضا الرسول، ورضا علي ورضا الرسول هو رضا الله. المثابرة على هذه الأعمال في تنشئة هذا الجيل الجديد هي الطريقة المثلى. وأنا قلت إن الطلبة الباكستانيين يهتمون بجاليتهم أشد الاهتمام، ونحن العراقيون لا نهتم بجاليتنا، فلا نعلمهم القرآن
ولا نعلمهم الأحاديث ولا نعلمهم الارتباط بالأئمة إلا ما ندر. فأنا أهنئكم على هذا العمل الذي هو عمل الأنبياء، تبليغ للرسالة، تبليغ للهدى، تبليغ للرشاد، تبليغ لكتاب الله الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ومن خلفه. فإلى هذه الأعمال بادروا، وإلى هذه الأعمال تسابقوا، فإنكم ترون الخير إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.